صباح الخير. كنا تعرفنا قبل على ليزاميد التيب اي نومنكلاتور وفسرناهم بالباهي وان شاء الله فهمتوني فيهم. يقول قايل شنو باش يصلحوا في الدرس هذايا لي ديريفي داسيد كاربوكسيليك من لي ديريفي معناتها مشتقات تاع الاسيد كاربوكسيليك من لي ديريفي اللي باش نلقاوهم باش تشوفوا 4 ديريفي من لي ديريفي هو الاسيد هو لاميد. يعني انت لاميد قريتو وتعرفت عليه خاطر باش تستحقلو توا في لي ديريفي داسيد كاربوكسيليك. كي نقولوا اسيد كاربوكسيليك حتى حد ما يغلط فيه COOH. هذا الاسيد كاربوكسيليك الفورمول جينيرال نتاعو. يعني كي حاجتك باش تعمل ديريفي نتاعو ما تكسرش راسك، هال OH هذه تنحيها وتعوضها اما بCl والا OCO R بريم. لازم تكون الار بريم كيما الار ولا مش كيف والا او ار بريم كيف الار والار بريم ينجم يكونوا كيف ولا لا، او بيان ان ار بريم ار سكوند. هذوما معناتها لي جروبمون هذوما هما اللي باش يعطيوك لي ديريفي. شوفوا نفس البارتي هذه تقعد جوست الاو هاش باش تبدل بوحده من هذوما الاربعه، واحدة من هذوكم الأربعة باش يعطيك كل واحدة باش يعطيك اسم. كان نبداو بالأولانية الأولى هاكا CO لصقت شي فيها الCl وليت تتحصل هنا تحكي على الفامي دي كلورور داسيل. كلورور داسيل كلورور داسيل مثلا اكزامبل تاخو مثلا CH3 CO Cl. CH3 يعني واحدة 2 كربونات كلورور ديتانويل. كلورور ديتانويل كلورور ديتانويل. واضح؟ مثلا أبسط واحدة هاي هاش كلورور de méthanoïl. Ok. الفامي الثانية هي تاخو الار CO O CO R بريم O CO R بريم. هذه الثانية. هذا باش يعطيك انيدريد، فامي دي انيدريد. اوكي هذه كان نمرو 2 فامي دي انيدريد انهيدريد. exemple CH3 CO O CO CH3 واحد اثنين من اسمه انيدريد ايتانويك. انيدريد ايتانويك. الثالثة كان تشد تبدل تحط الار سي او منحينا الاو هاش نحطو او ار بريم. هذه فامي دي استير. اكزامبل مثلا CH3 CO O باغ اكزامبل CH3. مش هذا واحد اثنين يجيك ايتانوات وهذا ميثيل éthanoate de méthyle etc. كان نزيدو نمشي الرابعة الفامية الرابعة اللي هي قريناها في الدرس الفايت اللي هو ليزاميد.
تشد اكل اغ سي او وتنحي اكل او هاش وتعوضها بان اغ بريم اغ سكوند اللي هي ليزاميد. اميد، فامي ديزاميد. هالفامي ديزاميد هذية تعرفنا على الأسامي نتاعها وتعرفنا على 3 تيب: ان نون سبستيتوي، ان مونو سبستيتوي، ان دي سبستيتوي. وهذاك اللي قلناها المرة اللي فاتت اكلي 3 كام تاعنا: ان نون سبستيتوي substitué, n mono substitué ou n dit substitué, dit substitué. ok. في n non substitué مثلا r CO مثلا NH2 هذا ايش اسمه؟ مثلا هاو اكزامبل CH3 واحدة 2 هذا اسمه ايتاناميد. جست تذكير خاطر شفناه بالتفصيل في الدرس اللي فات. كان تجي تعمل مثلا CH3 CO NH CH3 هذا ايش اسمه؟ N ميثيل ايتاناميد. N ميثيل ايتاناميد. والاخرانية الان كيف مثلا نجم من هوني CH3 CH2 وهنا CO N و CH3 من غادي و C2H5 من هون. تجيني نبدأ بالالفابي N إيتيل شوفوا ان ايتيل ان ميثيل والشانج فيها 1 2 3 بروباناميد. بروباناميد. مال هكا un petit rappel avec des exemples les dérivés des acides carboxyliques. ان شاء الله فهمتوني بالباهي. عرفناهم الكل ديجا هما بيدهم قريتوهم في 3 اني بالضبط سوف ما تعمقتوش فيهم برشا. بورتو عملت دي اكزامبل اما ما تعمقتوش فيهم لي زيكواسيون تاعهم بالبرشا. اوكي مالا باش نبدا في الباساج الاولاني اللي هو سانتيز دي زيستير. كيفاش كي نقولوا باساج اونتر لي ديريفي راهو كيفاش تتعدى من ديريفي لديريفي. كيفاش تعدى من مشتق لمشتق يعني كيفاش تعدى من مثلا من الاولاني المشتق الاولاني كلورير داسيل للزيستير. كيفاش تتعدى الليزاميد كيفاش تعدى الليزانيتريت ولا من الليزانيتريت كيفاش فهمت يعني من مشتق لمشتق. هذاك هو اش معناها باساج اونتر لي ديريفي. فيديو اخر نعطيكم الباساج الاولاني. ان شاء الله واضح ان شاء الله فهمتوني ونواصلوا. بون شانس. باي باي.